السلام عليكم الخوت والخواتات، الاخوة والاخوات اللي كتبعونا والمتتبعين العزاز والغاليين اللي كتشوفوا هذا الفيديو وباقيين ما مشتركينش، نتمنى انكم تشتركوا وتفعلوا هذا الجرس. اشتركوا الاخوة والاخوات، محتاج 1000 مشترك جديد ومحتاج ل 4000 ساعة باش ندفع هذه القناة الجديد انها تفعل. الله يجازيكم بخير، لانه هو هادشي اللي طلب مني اليوتيوب، طلب مني انني نبدا صفر، يعني 4000 ساعة و1000 مشترك، وعاد ديك الساعة ندفعها المراجعة باش تولي تفعل من جديد. جزاكم الله خيرا، تحياتي واحتراماتي وشكرا لخوتي واخواتاتي. اذا ندخلوا للموضوع ديالنا على بركة الله. الاخوة والاخوات ديالنا سريعة اللي غادية بواحد السرعة، وانتم عارفين اخوتي العزاز ان السرعة تقتل، السرعة تدمر. بالمهله بالمهله بنتي، برد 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 يا عطشان. شنيتيكا كما قلت لك في الفيديو السابق، ردي بالك راكي غتمشي في الرجلين. القناة ديالك والسيدة كتطلع في قناتك، وراه ما كتطلعش هكا غير عبثا ولا باغا تطلع لك المشاهدة في القناة وكذا، عارفه اش كدير هذيك السريعة انه راه عارفه اش كدير، باش لا غتمشي فيها هي تمشي فيها تانتي، لان قناتك راه ملي غتتعرضي للمساءله، لا كان شي مساءله معاها تانتي غتعرضي معاها نفس المساءلة. علاش عطيتيها قناتك وكيفاش؟ واخا تكوني الشريفيه انت ما عارفاش ولا ما فاهماش ولا انت عينك غير في الادسنس ولا في هذا، وردي البال عاوتاني للعواقب. كما بوكريشه كان تيقول لك انا عجباني لعبه اليوتيوب، رد عليا رد عليك، ولكن العواقب كان تيستصغر منها وكيقول اش غيخرج من هادشي، وانا ما خايفش وانا ما دايرش وانا هادشي هذا كيجيني كيف والو، وانا هادشي هذا لا شيء، بحال نمشي نشرب معاهم قهوة ندير كذا. هو بقى تيهضر وكيتمادى في الهضرة، حتى جابها، وناري جابها في راسو. نعم جابها في راسو. علاش؟ لانه تمادى وطغى وتجبر وتكبر ولا تيحسب راسو لربما دخلته هذيك الآنة الزائدة، ولا تيعتبر راسو هو ربما انه واحد الشخصية اللي يعني ما نعرفت ما غاديش يتعرض للمساءله وكذا، كونه انه مشهور ولا شي حاجة. لان الانسان تدخلو شهور تيحسبوا راه زعما راه الناس دايها فيه. شوف الشريفة ردي بالك لا تبعي ولدك، القضية واضحة وباينه. هذه نصيحة ما يعطيها لكش حتى ولدك، حتى هذاك ولدك اللي باقي حداك راه ما يعطيها لك. اما سريع عينو راه غتدمرك، لان هذيك ما تتبغيش شي حاجة اللي تصيبها هي، تصيب اطرافها جنابها كذا، هذه المهم تدمر هذيك بحال الهرامه تدمر الجميع تري تي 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 تي، وتبقى هي راه واخا تشوفوها هكاك راه تدير شي تويشيات، وهي راه قالت شحال هذه قبل الاعتقال قبل كل شيء، قالت لكم شي حويجات اللي كندرسهم وكن كن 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 كنقصدهم، كنديرهم عن قصد، يعني كتكون محضراهم كاتباهم وتديرهم عن قصد باش تستفز اما المتتبع او تستفز الخصم اذا كان شي خصم، او انها كدير شي حاجة عاوتاني حتى هي عن قصد باش انها يعني تبين لك بان راه مثلا كتدافع عليك وهي راه كتنتقم منك. وهذيك السيدة انا تنشوفها جات تنتقم من هذيك العائلة، بغات تخرب هذيك العائلة. هاد السيدة كنشوفها سوسة وسط ديك العائلة، وهي ما طيحاش على بالها ان هذيك القناة ديال شنيتيكا بانه الا كانت شي حاجة راه شنيتيكا تمشي فيها، راه على بالها هي. ولكن شنيتيكا واش عارفه؟ تنظنش الام ديال بوكريشه عارفه شي حاجة، عارفه غير الادسنس المداخل كذا شحال غيدخلني، ربما واخده بهذا الجانب ومبينه لها السريعة بانه هو الربح. ولكن فين قال هذاك الشريف المجدوب، فين قال راه رد بالك غيبينوا لك من الربح قنطرة ويصوتوا لك في راس المال، راه قالها في الدوار ديال السريعة، ردي بالك ودي شنيتيكا. المهم الخوت والخواتات ديالنا، الخطابات كما قلنا خطابات مسمومة خطيرة وخطيرة جدا، وهاد السيدة تمادات وباقا ربما غادي تزيد تمادى لدرجة غادي تعرض هذيك العائلة للشتاتات وغادي تشتت الجميع. الاخوة والاخوات ديالنا، ونزيدكم يعني من يعني ينسق او مع من كتنسق هاد السيدة، فهادوك الناس اللي كتنسق معاهم قبل الخرجات ديالها، هادوك الناس عندهم واحد النزعة واحد التوجه مشبوه فيه، باش نكونوا واضحين. لان هذوك الناس دابا اللي داخلين معاها ومتبنين هذه القضية ديالها زعماك وكذا، وما ضاربين هي ادسنس وكذا، وتيمروا هذيك الخطابات المسمومه، تياكلوا الثوم بلسانها بهذا المعنى. يعني كاين تنسيق، هي عندها واحد النزعة، واحد الفكرة، واحد التوجه، هما كذلك عندهم واحد التوجه، وبالتالي طح الحك وصبغطه. انا نبرقم وانتم فهموا. الله يجازيكم بخير الاخوة والاخوات، انا ما رابح والو من هذا الشيء، ما كاين لا ادسنس لا فيديوهات عندي فيهم الاشهار لا حتى شي حاجة، فقط كنتكلم كنوجه الرسالة ديالي ونحاول نوصل المعلومة كيف ما هي بدون تجريح بدون كذا، وحنا تنصحوهم حتى هما. يعني حتى شنيتي قال لهم انا ما حاقد ما والو، فقط انا بين لك اودي الشريفيه بانك راكي غادية للشتات، وهاد السيدة هادي راه غادي تجمع لكم حبل وبونس. المهم اللي كاين الخوت الخواتات كما قلت لكم ان التنسيق اللي كاين ديال هاد السريعة راه كاين مع واحد الناس اللي عندهم واحد التوجه مشبوه فيه، وانتم عارفين شكون بنادم اللي تيعيط ليها هو السيدة ديالو كذا، وتينسقوا تيهضروا وتيعطيونا بعض المرات الاخبار قبل ما تخرج هي بها ولا تخرج بها بنت بوكريجه وكذا، تيكونوا يعني عارفين ودارسين ومخططين وكاتبين. اذا السيناريوهات ديالهم تحبك في الكواليس مع ناس كيف ما قلنا انهم عندهم توجهات سياسية معاديه، لربما بين قوسين باش ما نبركوش، وانما كاين تما شي حاجة اللي هي ماشي هي هذيك، وبالتالي وجب الحذر. الله يجازيكم بخير. والسرعة مرة اخرى اعيدها واكررها يا ودي السريعة، السرعة تقتل. ايوا المهم الخبر في راسك، ما على رسولي الا البلاغ. المهم حنا بلغنا وصلنا، نتمنى ان ال message يكون واضح وباين. الجلسة ديال اليوم الاخوة والاخوات كيف ما قلت لكم يعني في الفيديو اللي قبل ان غادي تاجل. علاش؟ لان هو كاين شي حويجات اللي ضروري خصها تكتمل في هذه القضية، وكاين واحد النقطة اللي هي مهمة ديال واحد الشهيده اللي هي مختفيه على الانظار، واللي يعني لحد الساعة باقي ما بان لهاش الاثار، ولا ربما غادي من بعد انها تحضر بالهلايكه زهله بالسيف ولا بالخاطر غتحضر. الاخوة والاخوات ديالي تحياتي واحتراماتي، الى فيديو قادم ان شاء الله. الى ذلكم الحين كنطلب منكم كنعاود انكم تشاهدوا هذه الفيديوهات ديالنا من الاول حتى الاخير، وكذلك تبارطاجيونا مع الاصدقاء ديالكم. الله يجازيكم بخير، لاننا محتاجين ل 4000 ساعة 1000 مشترك كيف ما القناة الاخرى. تحياتي واحتراماتي. اللي بغى يعرف الجديد ديال البعراويه القناة الثانية، واللي بغى يتبعنا في السريعين والاسرة المشوهه في هذه القناة ان شاء الله. تهلاو لي في راسكم.